Coucou les filles, صحة فطوركم, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم تلقاكم بخير. اليوم جبت لكم تاني طابله تاع رمضان. جبت لكم la recette تاع المتوم. كيما راكم تشوفوا اللحم يطيب فيها زبدة وتجي بزاف بزاف بنينه et surtout المبتدئات اللي ما يعرفوش يديروه، يعني راح ينجح لكم من اول تجربه. Si vous êtes intéressées تبعوا الفيديو حتى la fin باش تشوفوا واش درت. المهم هنا كانت عندي شوية viande hachée، ماشي حاجة vraiment شويه. نتوما ما ديروش بزاف الملح، انا جاتني شوية مالحة، نتوما نقصوا شوية الملح. Les épices ما نسحقوش بزاف، نسحقو شوية فلفل كحل، شوية كمون، هذا ما كان، يعني ما تكثروش بزاف les épices. نحطوه بجهة باش bien sûr نروحو حنا نبداو نقليو اللحم تاعنا. هنا مازال نديرو له الثوم، bien sûr اصلا اسمو الثوم سما لازم له بزاف الثوم. هنايا قلت لكم نحطوه بجهة هنا درت له شوية chapelure باش يجيني طري. شوفوا ديروا la chapelure باش تجيكم les boulettes تاعكم طريين. من جهة واحدة اخرى عندي شوية سمن مع شوية زيت نقليو فيه هذاك اللحم تاعنا، يكونوا des morceaux كيما راكم تشوفوا. انا درت هذوك les morceaux ما فيهمش العظم، ديروا les morceaux اللي ما فيهمش العظم، الهبره ولا كل واحد كيش يقول لها. هنا قلت لكم درت شوية سمن مع شوية زيت، ما تكثرش بزاف ليدام، ديروا الغنمي ولا البقري كيما حبيتوا ولا واش كان متوفر عندكم. تحبوا تاني ما ديروش des morceaux تاع اللحم، ديروا direct les boulettes، ديروا les boulettes، انتم احرار عندكم le choix. هنايا عندي شوية توم كان مسكرفج درتو لهذيك la viande hachée تاعي ونخلط كلش، يعني ندخل هذوك les épices مع هذاك الثوم في la viande hachée هذيك ونديرهم des boulettes ونحطهم de côté. ومن جهة واحدة اخرى اللحم تاعنا راهو يتقلى في هذيك الزبدة والسمن، pardon الزيت والسمن، يعني ياخذ راحته في التقليه. خلوه حتى كي تشوفوه بدا يدخلو طياب باش تبداو تزيدوا له في les épices وديروا له يعني المكونات الاخرين. هنا درتهم des boulettes ما صغار ما كبار كما راكم تشوفوا، ونعاود ن insister نقصوا الملح، انا درت شوية الملح بزيادة صافي جاني شوية مالح. هنا قلت لكم ديروهم des boulettes ما صغار ما كبار، ديروا على حسب افراد العائلة تاني الا حبيتو، يعني عندكم le choix. اللحم تاعنا كي يوصل لهذه الدرجة هذه نبداو نزيدو في المكونات الاخرى. لازم يتحمر لنا مليح مليح قبل ما نزيدو المكونات. كما راكم تشوفون presque بدا يدخلوا طياب. هنا كان عندي شوية بصل congelé كنت مكونجلياتو مع الثوم، هذاك الثوم ديروه حتى 4 حتى ل5 سنينات تاع الثوم، رابيوهم وديروا البصل باش تجيكم المرقه تاعكم خاثره. واللي ما يحبش بزاف ليدام ما يديرش السمن، يدير غير الزيت، هو à la base يجيب السمن. المهم هنايا ندخلو قلت لكم هذاك البصل مع الثوم. عندي شوية قرفه كما راكم تشوفوا، نحيت غير شوية من العود تاع القرفه، درت الكمون، فلفل كحل وشوية ملح تاني. هادو هما les épices، ما تزيدوا ما تنقصوا. يعني كاين اللي يحبوا يديروه حمر ولا لا حبيتو نتوما ما عندكمش enfin ما تحبوش تاكلوا مرقه بيضاء ديروا له شوية عكري. هنايا قلت لكم درت غير هاد les épices، الكمون والفلفل الكحل والملح وشوية ملح bien sûr كما راكم تشوفوا. المهم هنايا نزيد له شوية معدنوس. المعدنوس هذا يقعد اختياري، تحبوا تزيدوا له تحبوا لا لا. انا درت له شوية معدنوس رش، ما ديروش بزاف المعدنوس، واللي ما يحبش يدير ما يديرش تاني. نزيد ندخل كامل هذيك les épices، هذوك les épices مع البصل والثوم والمعدنوس في هذوك اللحم. القرفه تاني ديروا شوية، ما ديروش بزاف كيما انا درت غير شوية، يعني هذاك العود سيوك فاش تقسموه. هنا نمرقوا بالماء سخون، bien sûr انا مرقت بالماء سخون. ونزيد دوكا ندير الحميصه. الحميصه الا كانت عندكم طيبة مليح مليح خلوها حتى الاخر كامل، وبداو ديروا في هذوك les boulettes تاعكم، ارموا في les boulettes تاع la viande تاعكم اللي درتوها وخلوها à petit feu. كيما انا خرجت من الخدمة درتو يعني طابلي تمتم parce que النوعية تاع اللحم اللي كانت عندي مليحة. وكما كنتو تشوفوا درتو في طنجره ماشي même pas في la cocotte ولا. خلوه à petit feu يطيب لكم حتى يتجمر très très bien ويجيكم واحد المتوم كيما تاع العراس سوا سوا. Et voilà les filles le résultat تاعنا، درنا غير شربه متوم، les frites، salade، بوراك، يعني كيما كامل les Algériens ما فيها لا زيادة لا نقصان. لحقنا la fin تاع la vidéo، ما تنساوناش ب les j'aime تاعكم. الا راكي جديدة مرحبا بك و restez branchées، مازال كاين des vidéos بزاف شابين. À la prochaine fois ان شاء الله وسلام.